بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن المارجن. في البداية أنا في عندي صورتين، ومنتبه ومع كل صورة في عندي بوردة، صح؟ الهدف هسه إن نطبق فكرة المارجن، وراح أحكي مثلا مارجن 10 بكسل. شو اللي راح يصير؟ راح أمثل لك إياه أنا في اللون الأورنج. يعني شفت اللون الأورنج هي المارجن. الفكرة كالآتي: فالمارجن هي المساحة الخارجية اللي بتكون من بعد البوردة. يعني من عند البوردة تحكي مثلا مارجن 10 بكسل، فمن فوق راح ياخذ 10 بكسل، من اليمين راح ياخذ 10 بكسل، من تحت راح ياخذ 10 بكسل، من اليسار راح ياخذ 10 بكسل. ونفس الإشي اللي صار في الصورة على اليمين، نفس المبدأ. فالمارجن بكل بساطة هي المساحة الخارجية للعنصر اللي بتكون من بعد البورد. طب والبادج شو فكرتها؟ نفس المثال، انت في عندك هسه هون صورة، وهي حكينا عنها الكونتنت، صح؟ مش حكينا الاليمنت بنحكي عنه كونتنت. يعني اي عنصر في الاتش تي ام ال بنحكي عنه كونتنت، زي مثلا ايمج، اتش 1. وخلينا نحكي التايتل بشكل عام، يعني التايتل معناته اتش 1 اتش 2. مثلا اللينك، ان اوردر ليست اوردر ليست. طيب تمام. وهون في عندنا البوردر، انا بسوي لك اياه بوردر دوت. طيب ممتاز. طب وين بتكون البادنج؟ إذا متذكر حكينا عنها في المحاضرة السابقة. البادنج بتكون بين الكونتنت والبوردر، يعني المساحة الخضراء هي عبارة عن بادنج. خلينا نسوي ملخص سريع. المارجن هي المساحة الخارجية اللي بتكون من بعد البوردر. البادنج هي المساحة الداخلية اللي بتكون بين الكونتنت والبوردر. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة، وعشان أتأكد إن الأمور تمام تعال نطبقها كودينج. في البداية نشأت لك فولدر جديد 24 مارجن بادنج. في الاندكس في عندنا H1 وبداخله محمد، وهي ظاهر عندك على اليمين. طيب تمام. في الستايل أول شغلة راح أسويها، راح أنادي على H1 وأعمل كل براكت بدي أعطيه بوردر. في البوردر بدي أحكي له 2 بكسل السماكة، بعدين بدي أحكي له سوليد، بدي أعطيه بلاك. سيف، هي ظهر عندي. ممتاز. بعد هيك بدي أحكي له مارجن. مارجن بدي أحكي له من كل الجهات 10 بكسل. خلينا نشوف شو اللي صار معنا. خليني أكبر لك إياها شوي عشان تحس الأمور أسهل. 30 بكسل. راح أجي هسه على محمد، رايت كليك انسبكت، وبدي أشغل الديف تول، وخليني أكبر لك إياها شوي. ممتاز. ننزل للآخر. أكيد هسه انتبهت على السي اس اس بوكس موديل اللي شرحناه في المحاضرة السابقة. انتبهت إنه المارجن اللون الأورنج شايفه 30 بكسل من كل الجهات. البوردة شو حكي لي 2 بكسل، لأنه أنا حكيت له البوردة عرضه 2 بكسل أو سمكته 2 بكسل. يعني المارجن بقدر أشوفها أنا باستخدام الديف تول، باستخدام البوكس سي اس موديل، بقول لك هي 30 بكسل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. خليني هسه أوريك بعض الأشكال الثانية للمارجن. مثلا مارجن توب 10 بكسل، وبقدر أعمل نفس الحركة هاي، إني أعمل كومنت على المارجن، وهون بدي أحكي له مارجن رايت، بدي أحكي له هون 20 بكسل. هاي ظهرت هون عندي 20 بكسل. توب 10 20 بكسل من الرايت. طيب تمام. برضو كمان بقدر أحكي له هون مارجن باتوم، بدي أحكي له من تحت 30 بكسل. هاي انتبهت، من تحت 30 بكسل. كمان بدي أحكي له في عندنا آخر واحدة ظلت عندنا اللي هي مارجن ليفت. مارجن ليفت، بدي أحكي له من هون 40 بكسل. أعطيك كمان اختصارات. في عندنا اختصار اللي هو أحكي له مارجن، أحكي له من فوق وتحت 30 بكسل، من يسار ويمين يعني ليفت رايت 50 بكسل. فطلع من التوب والباتوم 30، ومن الليفت والرايت 50. طب في كمان في عندي هون مارجن، ممكن احكي له التوب 10 بكسل، رايت 20 بكسل، باتوم 40 بكسل، ليفت 30 بكسل. سيف. ممتاز. هي فوق 10
هي يمين 20، هي تحت 40، وهي على الليفت 30 بكسل. أنا عملت لك هنا دوكيومنتيشن سريعة عشان تتذكر الفكرة. المارجن أول قيمة هي عبارة عن توب وباتوم، ثاني قيمة هي عبارة عن ليفت ورايت. هو بحكي لك توب رايت باتوم ليفت، تمام؟ يعني كل قيمة توب، القيمة الثانية رايت، القيمة الثالثة باتوم، القيمة الرابعة ليفت. تعال هسه نطبق البادنج نفس اللي شرحناه في المارجن. هقول له بادنج وبدي احكي له 10 بكسل من كل الجهات. طب اطلع هسه هون على البوكس موديل، راح تلاقي انه من كل الجهات صار عندك 10 بكسل. فيني اضيف لك هون كومنت عشان نفرق بيناتهم. هي بادنج، بدي اكتب هون بادنج توب، بدي احكي له 20 بكسل، بدي احكي له بادنج رايت، بدي احكي له هون 30 بكسل، بادنج باتوم بدي احكي له 50 بكسل، بادنج ليفت بدي احكي له 10 بكسل. سيف. بالضبط. التوب قديش حكينا؟ 20. هي اللون الاخضر. اطلع معي لما اوقف على البادنج بيظهر عندي على الشاشه، اذا وقفت على البوردر برضه بيظهر عندي على الشاشه، واذا وقفت على المارجن برضه بيحدد لي المارجن. طيب هسه البادنج توب 20، والبادنج رايت 30، والبادنج باتوم 50، والبادنج ليفت 10. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. ونفس اللي طبقناه فوق، هاي كوبي وهاي كنترول في، بس بدل المارجن شو بنكتب؟ بادنج، وهي كمان بادنج. نفس الفكرة، يعني تحكي بادنج توب باتوم ليفت رايت، وهون بتحدد جهة جهة. نفس الفكرة. راح أوقف هدول كلهم. أتمنى تكون الفكرة لحد الآن واضحة وسهلة. هسه بدنا نحسب الويدث والهاي. لو جينا على الويدث حتقولي بسيطة، 30 مارجن، 2 بوردر، و30 بادنج. هون بدي أحكي لك أنت نسيت شغلة مهمة. في المحاضرة السابقة أنا ما جبت سيرة المارجن، بس حكيت لك ليفت بوردر هي 2 بكسل، ليفت بادنج 30 بكسل يعني 32، والويدث 458، بيطلعوا كم؟ بيطلعوا 490، زائد رايت بادنج 20 بيطلعوا 510، زائد 2 512، يعني عرض ال H1 هو 512. طبعا بتغير قيمة الويدث إذا صغرت الديف تول أو كبرتها، تمام؟ يعني هي مش قيمة ثابتة، على حسب الكيس عندك إياها أنت، على حسب الحالة. أنت هسه فهمت كيف تحسب الويدث. مرة ثانية، بوردر ليفت بادج ليفت ويدث، الويدث بيكون أول قيمة، تمام؟ بعدين رايت بادج رايت بوردر. طب والهايت كمان هاي سهلة، قلنا توب بوردر توب بادج هي 12 37 49، وهسه عندنا هون 40، بيطلع لنا قديش؟ بيطلع لنا 89، وزيد كمان 2 91، يعني الهايت عندنا اياه قديش؟ 91. تنساش المارجن ما بيدخل عندنا في الحسبة. آخر نقطة بدي أعلمك إياها، نتذكر فكرة يونيفرسال سيلكتور علمتك إياها؟ هتقول لي حوريك هسه كيف بقدر أنا أعمل إعدادات ديفولت، لكن ركز إنك ما تنادي على المارجن والبادج جوا ال H1. يونيفرسال سيلكتور وهي كل براكت وسيف. هتنتبه إنه أصلا ال H1 هو إله مارجن وبادج ديفولت، صح؟ هسه البادج ما إله، بس إله مارجن. انتبهت؟ إله مارجن ديفولت. شو راح أحكي له أنا؟ المارجن يكون صفر. انتبهت كيف؟ صار كل المارجن صفر، وبرضه البادنج برضه صفر. إيش معنى الفكرة هاي؟ بحكي له أنا كل إشي داخل الصفحة خلي المارجن صفر وخلي البادنج صفر، إلا في حالة إذا هو رجع طبق العنصر. زي مثلا أجي أحكي هون في ال H1 مارجن 10، ساعتها راح يصير H1 من كل الجهات 10 بكسل. بس هذا التريك يستخدم دائما في بناء أي صفحة، إني بخلي دائما كل العناصر والمارجن والبادج إنهم صفر. لهون بتكون انتهت محاضرتنا. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.